We're just repeating the slogans of the gay movement, that all love is equal, love is love. So if love's love, I want to marry my child. The right should extend to gay marriage, so why shouldn't it extend to polygamous relationships? Why shouldn't it extend to bestiality? Where does it end? الحرية، الشعار البراق الذي رفعته جمعيات دعم حقوق المثليين. فعندما يقرر اثنان بإرادتهما الحرة الحياة معا، فما وجه الاعتراض طالما لم يقع ضرر منهما على أحد؟ فهل يمكن حقا للمثلية أن تتعايش بحرية دون أن تسبب ضررا للمجتمع؟ لغة الأرقام. لنبدأ بلغة الأرقام ولنأخذ مثالا آخر غير المثلية، وهو شرب الخمر. فممارسة الفرد لحريته الشخصية في شرب الخمور كلفت دافع الضرائب في الولايات المتحدة ما يقرب من $250 بليون في عام 2010 لعلاج الأمراض التي تنتج عن هذا التعاطي الكثيف للخمور. ويكلف علاج المشكلات الناتجة عن التدخين في الولايات المتحدة حوالي $300 بليون سنوياً. أما المثلية، ففي دراسة لمجلس أبحاث الأسرة بأمريكا حول الأضرار الصحية للمثلية الجنسية، اعتمدت على إحصائيات مركز السيطرة على الأمراض والوقاية منها، وقررت أن المثلية الجنسية تعرض من يمارسها لعدد كبير من العلل الجسدية والنفسية، مستشهدة بتصريحات جمعيات داعمة للمثليين نفسها. تعرض الدراسة 10 أمور على حد وصف الجمعيات الداعمة للمثليين، والتي لم تستطع إنكار الحقائق الطبية يجب على المثلي من الرجال والنساء مناقشتها مع شريكه. على سبيل المثال: مرض نقص المناعة، الإيدز، إدمان المخدرات والكحول، الاكتئاب، الأمراض التي تنتقل بالممارسات الجنسية، سرطان القولون والبروستاتا والخصية والثدي، نهاية إلى العنف المنزلي. وبحسب الدراسة فالمثليون أكثر عرضة من غيرهم لهذه الأشياء. لنأخذ شيئا واحدا من هذه القائمة المفزعة، وهو الأمراض التي تنتقل عبر الممارسات الجنسية، فإننا سنجد أنها كلفت دافع الضرائب الأمريكية في عام 2010 $16 بليون. هذا الرقم هو جزء من التكلفة التي يتحملها المجتمع كله بسبب ممارسات بعض أفراده لحريتهم الشخصية بذريعة أنهم لا يضرون أحدا، رغم النظرة القاصرة للضرر التي يصور بها وكأنه الضرر المباشر فقط. هنا يتساءل البعض: لماذا علي أن أتحمل تكاليف علاج من يختار بإرادته القيام بممارسات ثبت طبيا ضررها القطعي جسديا ونفسيا؟ لماذا يدفع المواطن المستقيم أخلاقيا وسلوكيا ثمن نزوات آخر لا يستطيع كبح جماح رغباته؟ وبالفعل تم طرح هذا السؤال على 4000 بريطاني في تقرير نشر في عام 2015 قال فيه ما يزيد قليلا عن نصف العينة بأنه لا ينبغي أن يشمل التأمين الصحي المجاني أولئك الذين يقومون بإرادتهم الحرة بسلوكيات تهدد صحتهم، تحديدا شرب الخمور والتدخين وتعاطي المخدرات والعادات الغذائية المسببة للسمنة. وهو ما يعني أن الجدل حول حدود الحرية في هذه الأبواب قد استعيد ثانية إلى الساحة الواقعية. لكن ثمة سؤال آخر هنا: هل المشكلة التي تقع على المجتمع اقتصادية فقط؟ بمعنى آخر، هل لو تحمل كل شخص ولو نظريا التكلفة المادية لعلاجه من الأمراض الناتجة عن ممارسته في الشرب أو الجنس، هل ستتوقف آثار المثلية الجنسية عند هذا الحد؟ للأسف لم تتوقف القصة عند هذا الحد. أطفال المثليين. قبل سنوات ارتفعت أصوات الجمعيات الداعمة للمثلية تطالب بالسماح لهم بالزواج، وبعد أن تحقق لهم ذلك ارتفعت أصواتهم مرة أخرى مطالبين بالسماح لهم بإنشاء أسر عبر التبني أو تأجير الأرحام أو رعاية طفل أحدهما مع شريكه من نفس الجنس. وكان الشعار المرفوع وقتها: نطالب بقانون يسمح للأزواج بإنشاء أسر. لكن شعارا كهذا قبل عقود قليلة كان سيبدو غريبا وشاذا قبل أن يتحول إلى المانشيت الأول في الصحف الكبرى. لماذا؟ لأن الزوجين المثليين من نفس الجنس لا يمكنهم الإنجاب، لذلك يحتاجون لقرار من المحكمة يسمح لهم بالتحايل على قوانين الطبيعة حتى يقوموا بتكوين أسر. ولكن إن كان بإمكان الإنسان الالتفاف حول قوانين الأحياء وإنشاء أسرة من أبوين ذكرين فقط أو امرأتين فقط، فهل يمكنهم تحدي قوانين علم النفس والاجتماع
وتربية أطفال طبيعيين كأقرانهم من أطفال الأسر الطبيعية، تخبرنا العديد من الدراسات بعدم وجود فروق ملحوظة في التحصيل الدراسي والميول الجنسية والتكوين العاطفي للأطفال الذين نشأوا في أسر لأبوين من نفس الجنس. نعم، هكذا تقول الدراسات التي استند إليها لوبي المنظمات المثلية للضغط حتى السماح لهم بتكوين أسر. أين الأمر إذن؟ وشهد شاهد من أهلها. لنأخذ مثالاً واحداً يكشف لنا الحال. كاتي فاوست، سيدة تربت في أسرة من امرأتين دون وجود أب، تقود الآن حملة لحماية الأطفال من المصير الذي تعرضت له. Interestingly, whenever you are studying family structure, when you are not talking about same-sex parenting, social scientists tend to agree on three things. Number one, that non-biological parents tend to be more transitory, invest less time and energy and resources into kids, and be more dangerous to kids. Number two, they find that anytime a child loses a parent, that trauma is involved and that can affect a child in the long term. And then they also agree that men and women parent differently, and they offer distinct and complementary gifts to their kids. So whenever you're not talking about same-sex parenting, you're not studying same-sex households, social scientists agree on all of those three things. But suddenly, when you study same-sex households, even though all three of those are going to be a factor every single time, suddenly children fare just as well. Now my question is, do you think that that could possibly be because those studies that show that there's no difference do not use random samples, and that most of them derive their participants through recruited and volunteer studies? تشرح كاتي الأمر بتفصيل أكثر فتقول: تم توثيق قصور في هذه الدراسات التي تزعم عدم وجود فروق في حالة تربية الأبناء من نفس الجنس، فهناك قصور اعترف به مؤلف تلك الدراسات في كل حالة تقريبا، لكن نادرا ما يتم الإعلان عن هذا في وسائل الإعلام. وتضيف بأن الأطفال محل الدراسة أنفسهم لا يهتم بالاستماع إليهم أحد، فكيف يرى الأطفال الصورة إذن؟ Recruited samples of 20 upper-class white lesbian couples who are answering on behalf of their kids of how they think their kids are doing. لم يكن الطفل لديه مشكلة أو تصور بديل، فقد تم إقناعه هو وغيره من الأطفال الذين كانوا يحكون عن تعجبهم حين كبروا ودخلوا بيوت زملائهم في المدرسة ووجدوا فيها أبا وأما، أن هذا أمر طبيعي ألا يكون له أب أو لا يكون له أم، أو أن هذا هو الشكل الطبيعي للأسرة. Did your dad die? No, I don't have a dad. I've never had a dad. I never will have a dad. لكن ماذا لو أمكننا الاستماع لشهادات بالغين من الرجال والنساء نشأوا في أسر لآباء من نفس الجنس؟ لدينا بروفيسور روبرت لوبيز بجامعة كاليفورنيا، والذي نشأ في أسرة من سيدتين، يجيب على سؤال: كيف انتقلت من كونك مثليا في أسرة مثلية لتصبح رجلا مستقيما وتتزوج وتنجب؟ I knew that there was something that was wrong in my gay life. I knew that there was something that I was trying to force that wasn't really matching how I felt inside. Because, you know, as I left my teenage years and went into my 20s, I assumed that I was gay. I kind of wanted to be gay, but I would be in relationships with men, and there was just something that felt awkward. I felt a kind of repulsion towards being in the situation. And for a long time, you know, kind of taking the cue of what people tell you around you, I thought that must be homophobia. It must be because I'm not accepting myself. But then it just sort of was a very individual thing. I met my wife, we fell in love, and I realized, okay, you know, she does not have a problem with my past. She accepts me for who I am. Why am I fighting this? وعلى مدونته وصف لوبيز الأسرة من نفس الجنس بأنها علاقة عبودية يقوم فيها طرفان بلعب دور السيد وشراء طفل عبد لإشباع رغباتهم. قد يظن البعض أن هذه حالات فردية، فهل هناك شهادات أوسع حول الأمر؟ في عام 2016 صدر كتاب عن أثر التنشئة في أسرة مثلية على الأطفال عبر رصد شهادات ل70 بالغة، كثير منها قصص مزعجة ومأساوية. من ضمنهم مؤلفي الكتاب أحدهما هو بروفيسور لوبيز، والأخرى كانت بريتني كلين، والتي نشأت بين سيدتين، وهي هنا تتحدث عن السبب وراء الكتاب. We are trying to counter all the social science industry
that is saying, oh, well, two daddies are as good as a mother and a father. We're saying no. Children have a right and need a mother and a father. They're born that way. That's how they're born. So if you want to argue born that way, let's start arguing with children about children. عن الأب المفقود. في دراسة نشرت عام 2008 على نوع من الخنافس عبر 3 أجيال تم تقسيمها ل3 مجموعات، مجموعة نشأت في وجود أب وأم، ومجموعة تم حرمانها من الأب، وأخرى من الأم. وجد الباحثون أنه عندما يتم استبعاد أحد الأبوين فإن الآخر لا يستطيع القيام إلا بالدور الذي كان يقوم به من قبل، لم يتمكن أحدهما من ملء فراغ الآخر. هذا عن الخنافس. ماذا عن دور الأب والأم في بني الإنسان؟ نشرت مجلة الأسرة والزواج سنة 2010 دراسة وصلت إلى أنه في الأسر من نفس الجنس عندما يكون الأبوان من الذكور فغالبا ما يقوم أحدهما بالقيام بتوفير الدور الأنثوي، أما عندما يكون الأبوان من النساء لا يحدث أن تقوم إحداهما بدور الأب. وفي المقابل يحظى الطفل بحب أمين بدلا من أم واحدة، ولكن ستغيب صورة الأب. فماذا سيحدث عند غياب الأب؟ الكثير والكثير من الأدوار التي لن يقوم بها غيره سوف يفقدها الطفل. كما كان يقول رائد التحليل النفسي سيغموند فرويد: لا أستطيع التفكير في أي حاجة طفولية أقوى من الحاجة إلى الحماية الأبوية. سؤال المآل: هل لهذا الطريق من نهاية؟ لقد بدأ الأمر في ستينيات القرن الماضي بالمطالبة برفع المثلية من الدليل التشخيصي والإحصائي للاضطرابات النفسية، وتحقق الهدف الأول في عام 1973، وتوالت المطالبات واحدة تلو الأخرى، وكلها بدافع الحب. واستخدم المعارضون نفس الدوافع لعرض بعض التساؤلات. We're just repeating the slogans of the gay movement, that all love is equal, love is love. So if love's love, I want to marry my child. The right should extend to gay marriage, so why shouldn't it extend to polygamous relationships? Why shouldn't it extend to bestiality? Where does it end? لقد أثار هذا الرجل نقطة مهمة حقا، فتعدد الزوجات هو شكل الزواج الأكثر شيوعاً على مر التاريخ البشري، بل إن تكوين ذكور البشر التشريحي والفسيولوجي مهيأ لتعدد الزوجات، بخلاف التكوين التشريحي والوظيفي لإناث البشر. وعلى الرغم من هذا، قامت المجتمعات الغربية بفرض قوانين تحد من حرية هذه الممارسة الطبيعية من منظور علوم الأنثروبولوجيا، حتى وإن كانت بموافقة جميع الأطراف البالغين. يبدو أن قوانين البشر تحاول العمل عكس قوانين الطبيعة. هل هي صورة من التمرد على ما قرره الخالق؟ إن كانت المثلية الجنسية حقا من حقوق الإنسان كما يدعي البعض، وأنه سلوك طبيعي موجود في الحيوانات ويمارسه البشر منذ زمن، إن كان الأمر كذلك فلا مشكلة إذن لو مارسه أغلب البشر، بل لا مشكلة إن مارسه كل البشر، أليس كذلك؟ فهل البشر أحرار في أن يسببوا لأنفسهم ولغيرهم كافة الأمراض الجسدية والنفسية ليكسبوا في كل يوم أرضاً جديدة وامتيازاً جديداً، ويستوردوا المزيد من الأطفال لإدخالهم قسراً في نفس دائرة المعاناة؟ وهل سيكون علينا قريباً حماية الشكل التقليدي للأسرة من أب وأم؟ هل البشر أحرار في إضفاء الشرعية على سلوك وممارسة لو شاعت بين أغلب البشر لتناقصت أعداد المواليد بالتدريج حتى تكتب في النهاية الفصول الأخيرة في حياة الجنس البشري؟ فهل البشر أحرار في أن يفنوا أنفسهم؟ يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب الله عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم، ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم، وخلق الإنسان ضعيفا.